النسائي والنسفي من خدمة للعلوم الإسلامية بشكل عام. نعم. فمساهمة تركستان في الحضارة الإسلامية أمر يعني ما زال نستفيد منها إلى اليوم. نعم، جزاك الله خيرا يا دكتور. وإياكم يا فندم. الله يبارك في حضرتك. كما استمعنا تركستان لها مكانة. نعم. بل وأثرت في الحضارة الإسلامية كما سمعنا. نعم. أريد أن أرجع إلى كلامك دكتور، تفضل. بعد الحكم الجمهوري 1911 كان الحكم ضعيف، فتميزت هذه الفترة بما سمي عصر أمراء الحرب في تركستان الشرقية. بل لم يكن في تركستان الشرقية فقط، كان في عموم الصين، بمعنى أن استطاع العديد من الجنرالات حكم تركستان الشرقية حكما شبه مستقل عن الصين. الجنرالات هؤلاء كانوا صينيين بالأساس. نعم. ولم يكونوا تركستانيين. في هذه الفترة حدث اضطهاد بالغ للتركستانيين، وبالذات في عهد جين شورين وشين شيتساي. نعم. كانت هناك قسوة شديدة للغاية في التعامل مع المسلمين، قسوة في قمع الثورات. ماذا صنعوا بالضبط لمن يظهر هويته الدينية هناك؟ تتضح هذه أكثر في فترة الحكم الشيوعي. نعم. بمعنى بعد يعني في فترة، يعني نكمل قليلا، في فترة الحكم الجمهوري حدثت عدة ثورات، بل استطاعت تركستان الشرقية الاستقلال. نعم. وإعلان الجمهورية، واعترفت بالجمهورية العديد من الدول. سنة 1933 استطاعت تركستان الشرقية إعلان قيام جمهورية تركستان الشرقية الإسلامية في كاشغر. لم تستمر فترة طويلة حقيقة، ولكن أعلنتها. نعم. وتمكنت الصين مرة أخرى من القضاء على الجمهورية الوليدة وإعادة السيطرة على تركستان الشرقية. نعم. الثورة الأكبر كانت في عام 1944، فيما سمي في ذلك الوقت بثورة الولايات الثلاث. كانت في مناطق بدأت من الشمال. نعم. بزعامة الشيخ علي خنطورة والسيد أحمد جان قاسمي. نعم. استطاعت اكتساح مناطق الشمال، واشتعلت الثورة أيضا في كاشغر وفي خوتن وفي مناطق الجنوب وفي وسط تركستان. استطاعت اكتساح تقريبا كل تركستان الشرقية وهزيمة لما قام الشيخ علي خان. لما قام الشيخ علي خنطورة. نعم. في هذا الوقت يعني لقي الصينيون هزيمة كبيرة في مانس. نعم. وهذه معركة مشهورة، حتى صرح بعض القادة الصينيون أن لم يبقى بين يعني نعم. رحيل الصين عن تركستان الشرقية رحيلا نهائيا بعدما قاموا وتمكنوا ولله الحمد. بعدما قاموا سنة 44. أنا سأكمل مع حضرتك. معنا الدكتور رأفت الشيخ. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا دكتور. عليكم السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا دكتور. أهلا وسهلا. بارك الله فيك يا دكتور. نتكلم عن تركستان القضية المنسية. أيوة. وأريد من حضرتك يعني أن أنت تبين لنا مكانة التركستان في نسيج الحضارة الإسلامية وعلمائها. إن شاء الله. يعني أنا سعيد بهذا اللقاء، ويسعدني أن ابني وتلميذي الدكتور عز الورداني الماثل أمامنا في الشاشة هو ضيفكم النهاردة. وهو يعني أحمد الله أنه أول مصري يعد رسالة عن تركستان الشرقية. نعم. في ماجستير، درجة الماجستير ودرجة الدكتوراه بإشرافي في معهد الدراسات الآسيوية. وأنا سعيد به جدا لأنه من الطلاب الممتازين ومن العلماء في وسط آسيا الذين نفخر بهم. بالنسبة لتركستان لابد أن نفرق بين تركستان الشرقية وتركستان الغربية.
فتركستان كانت كلمة تركستان تعني بلاد الأتراك أو أراضي الأتراك، تركستان. ومن هنا في أثناء الزحف الاستعماري الروسي والصيني على هذه المنطقة بعد تدمير جنكيز خان لهذه البلاد ذات الحضارة الضاربة في جذورها في التاريخ، انقسمت تركستان إلى قسمين: قسم يخضع للصين عرف بتركستان الشرقية، وقسم يخضع لروسيا وعرف بتركستان الغربية. وكلا القسمين خرج منهما علماء ما زلنا نفخر بهم حتى الآن، وكما ذكرت الأخت الزميلة الأستاذة الدكتورة ماجدة مخلوف، علماء تركستان الكبرى مثل البخاري ومسلم والنيسابوري والخوارزمي والزمخشري وابن سينا وغيرهم من الذين ما زلنا نفخر بعلمهم ونستفيد بهم حتى الآن. ولعل ما يذكر دائما وبرامج عن كتب علمت العالم لمؤلفين من هذه المنطقة، فنحن نسعد جدا ونتمنى ان لهذه المنطقة المنسية ان تكون في قلوب كل مسلم وكل عربي. نعم. ويهمني ان اتحدث عن نقطة اخيرة، وهي اذا كانت الحضارة الاسلامية قد تمثلت في مظاهر كثيرة في تركستان، فإننا نقول أن تركستان الشرقية التي تصدى لدراستها ابننا وتلميذنا الدكتور عز الورداني هذه تحتاج فعلا إلى إلقاء أضواء كثيرة بعد أن تخصص كأول مصري في هذا الموضوع. وإن كان هناك بعض المحاذير من ناحية جمهورية الصين الشعبية باعتبار أنها حاولت أن تطمس الهوية الإسلامية في هذه المنطقة، منطقة تركستان الشرقية، بأن غيرت اسمها من تركستان الشرقية إلى إقليم سينكيانج. نعم. حتى لا تأتي عبارة تركستان العربية الإسلامية وتذكر بأنها جزء من العالم الإسلامي الذي أسهم في الحضارة الإسلامية على مدى العصور، وخاصة اعتبارا من القرن الثاني عشر الميلادي والثالث عشر وحتى الآن. نعم. وأنا أشكر لقناة الرحمة اهتمامها بهذا الموضوع، وهذا ليس غريب عليكم في أن يعني تميطوا اللثام عن قضايا إسلامية منسية، أو يعني هناك حساسية من تناولها حتى لا نغضب الصين، باعتبار أن جمهورية الصين تعتبر تركستان الشرقية إقليم من أقاليمها، وأن ما يحدث فيها شأن داخلي. ونحن لا نعترض على أنه شأن داخلي، ولكننا نعترض عن الممارسات التي تتم ضد المسلمين هناك. نعم. ليس فقط من الأمن الصيني، ولكن من قبائل الهان الذين نقلتهم حكومة بكين إلى هذا الإقليم حتى يقللوا
من كثافة المسلمين في إقليم تركستان الشرقية. نعم. بل ونقل وتهجير تركستانيين من هذا الإقليم إلى مناطق أخرى حتى لا يكونون أكثرية في إقليمهم هذا، خاصة أنهم لا ينسون بلدهم وإسلامهم ولغتهم جزاك الله خيرا. كتبوا بها تراثهم، وإن كانوا يتحدثون باللغة الأوغورية. جزاك الله خيرا يا دكتور وبارك الله فيكم.